يا بعد العافية شخير اشتلوجي، وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يا مثغر اللي ما بطل دل اللون، شحجب الحجاية منك قوة تنجر. يما المال من ضحكته يخاف، وجه البيت قبل وجوهنا صفر. إذا مو شفتشي لمبيتنا انتيه، تروح ما يحسب بيتهم بر. إذا ونيت تبينا الواسع الضيج، واحدنا ويا روحه يدور الشر. وعنك راح اسولف بالحكي الجاي، بلك الله على وصفك قلبي يقدر. الشمس شنهي الشمس من مغرب تنام، فنها تقلد أمه ليلة تسر. وشنهي القاع تفتر مرة باليوم، وأمه من الصبح للليل تفتر. ركض قضت عمرها الهذا والذاك، وهسه على النفس ما عاد تقدر.